فاطمة. نعم. تفضلي فاطمة أسمعك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. الله يبارك لنا وإياكم يا رب. تفضلي. بس عندي سؤال يا شيخنا. أنا اتجوزت صار لي 6 شهور. نعم. والحين زوجي ما بيصوم رمضان يا شيخ. ما يصوم رمضان. وأنا طلبت منه الطلاق لأني بس أسألك يعني أنا قوائم صح. يعني هو ما بيصومش رمضان بيفهم يصوم رمضان. طيب هو يا أختي فاطمة هو ما يصوم رمضان يجحد وجوب الصيام أم يتكاسل يقول النهار طويل وأنا أشتغل وأطلع للدوام والكذا ما أستطيع أني أصوم؟ ما بيشتغل يا شيخ. طيب ما الذي يمنعه من الصوم؟ هل يمنعه من الصوم أنه يقول النهار طويل أم يقول الصوم؟ لا، لأنه يقول إنه عايز يسيب يكون مسلم. ماذا؟ لأنه مش عايز يكون مسلم. عايز يسيب الإسلام يعني. مش عاوز يكون مسلم؟ نعم. زوجك إيش عربي ولا نرويجي؟ لا، عربي فلسطيني. طيب كيف يقول ما أريد أكون مسلم؟ يعني هو ما يحب الإسلام أصلا ولا يريد أن يكون مسلما؟ نعم. يصلي ولا ما يصلي؟ ما بيصلي وبينعى الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني وأنا بتعذب يا شيخنا. يعني أنا أمي وأبويا لما ماتوا بيرضوا عني يعني. الله يجعلهم. يعني حتى أنا بأنب نفسي بقول يمكن أنا كنت بغلط شيء مع الله عشان هيك الدنيا عزوقي. أنا قررت إني أطلق ولو أني أنا حبلة بس إذا كان قراري صح ولا مش صح. طيب فاطمة إذا كان الرجل هكذا يقول أنا مش عاوز الإسلام ولا أريد الإسلام، أنا ما أريد أني أصلي، ما أريد أني أصوم، أنا ما أريد الإسلام ولا يعتبر نفسه مسلما، فهذا لا يجوز أن تبقي معه. الله تعالى يقول ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ما يجوز الإنسان غير المسلم، لا يجوز للمسلمة أن تتزوجه. فأيضا أنصحك إذا كان لا يحب الإسلام ولا يصلي ولا يصوم ويقول أنا أصلا ما أريد أكون مسلما ويتبرأ من الإسلام أيضا، فهذا يعني تعمد أن يخرج من الإسلام، فلا يجوز أن تبقي معه. وأنصحك يا أختي أيضا أن مثلا لو يكون لك اتصال بأحد من أئمة المساجد المراكز الإسلامية يحاول أن يعني يحل المشكلة أو أن يدعوه إلى الله تعالى ويقدم له النصيحة، بإذن الله تعالى أنه يستفيد إن شاء الله. بإذن الله إن شاء الله. أسأل الله أن يحفظك وعليك بالدعاء. ادعي الله سبحانه وتعالى دائما، قولي يا رب يسر لي الزوج الصالح، يا رب وفقني في حياتي، يا ربي أنا أترك هذا الشيء لأجلك وحدك يا ربي فكن معي. ادعي الله سبحانه وتعالى. الله جل وعلا بيده الخير سبحانه وتعالى، فهو جل وعلا بيده ملك السماوات والأرض ويفعل ما يشاء. فادعي الله سبحانه وتعالى واسأليه أن يشملك بالرحمة والمغفرة.